سمعكم صوت الشخير. هذا بس صوت الشخير هيك. شكله شلون؟ شكل اللي يشخر شلون؟ دير بالك تطلع وتاخذ لك هيك واحد تسوي له فحص شامل قبل لا تسافر وياه، لان تقضي الليل كله انت تنطر وهو نايم، تقول عندك سقي. اي قيق قيق كل ساعة صوت بكيفه. ها قربه شوية من الخيشوم. هسه لو مستمر واحد يحسب حساب ازعاج دوخة وينام، بس كل شوية يفاجئك. شنو هاي القيق؟ ولك ماطور. اي صدق. واي يصرف ما ادري. هسه سكت، امنك تريد تحاول تنام يجيك الصوت. قيق تسمع ترعد. هذا الاسبوع فيها مطر. زين، وعلى هالرنة تقاسيم. يلا قيق ما تجعد. قيق عود لو قانون. بنزين مو زين، دوانز، هذا كله دوانز.